هذه احكام لا اقبلها لانها مخالفه الفصل الاول من الدستور. واضح. وفماش مثل اخر سي الحبيب؟ هو اذا كان الامر يتعلق بمثال، المثال اليوم مزيد، هو مجرد مثال مش حصر بالطبيعه. فماش مثال اخر؟ لا تو ما نستحضرش الحكايه. واضح واضح سي الحبيب. سي الحبيب اليوم جوستومون بالله تكلمنا احنا اليوم العالمي، فرصه باش نحكي معاك كلمه في الموضوع هذايا. تعرف اليوم العالمي ضد كونتر لا بين دو مور، معناتها عقوبه الاعدام. فماشي حاجه نجموا نشوفوها في الدستور في هذا السياق معناتها. شوف الموضوع هذايا صار فيه نقاش كبير، نعرف، بين من يطلب التنصيص صراحه على الغاء عقوبه الاعدام وبين من يطلب التنصيص صراحه. انت مقرر الدستور، واليوم العالمي ضد عقوبه الاعدام، نسمعوا شي حاجه باهيه ممكن تتفائل؟ لا حاجه باهيه، انا اعتقد حاجه باهيه اللي باذن الله تعالى محافظين على عقوبه الاعدام، واعتقد ان هذه ضمانه اساسيه. معناها هذا رايي الشخصي. انتم شنو سامحني سي الحبيب؟ قلت لك رايي الشخصي. انا اعتقد انه حاجه باهيه للشعب التونسي، رانا محافظين على عقوبه الاعدام. هذا رايي، هذا الخبر الباهي بالنسبه لي. هذا رايي الشخصي واحافظ عليه. انا بالنسبه لي وقت اللي نحكي شخصيا انا ارى هذا من الايمان. شوفوا واضحين. انا ارى هذا مما اؤمن به، فعقوبه الاعدام لابد ان تكون موجوده. نجم نناقشوا اشنو ما الجرائم اللي تستوجب عقوبه الاعدام، هذا قابل للنقاش. نجم نقولوا راهو برشا، هذا كله قابل للنقاش، لكن انا نقول نحو عقوبه الاعدام فرد مره، انا ضد هذا. بالنسبه للنقاش اللي حاصل في المجلس الوطني التاسيسي كما قلت، فما شكون طرح انه في الدستور نصوا على الغاء عقوبه الاعدام، فما شكون قال نصوا في الدستور على انه لا يجوز الغاء عقوبه الاعدام. عملنا نص وفاقي قلنا فيه اللي كونه الحق في الحياه مقدس، لا يجوز المساس به الا في الحالات التي يضبطها القانون. وقلنا يا سيدي به من بعد كي يتطور الشعب المجتمع في اتجاه انه يقول انا نحب ننحي عقوبه الاعدام من غير ما يعدل الدستور، ينجم ينحي. وكيف يتطور في اتجاه اخر ويقول انا نحب نزيد عقوبه الاعدام من غير ما يعدل الدستور، وينجم يعمل الشيء هذا. اذا عملنا صيغه، وهذا ديما نقدمه كمثال لصيغه توافقيه تبتعد عما يفرق. واضح سي الحبيب. دونك مازال ما فماش تطور في المساله هذه، تصور النقاش مازال باش يقعد. التطور كلمه تطور كل يفهمه بمعنى. واضح. شنو رايك بالله باش نربط بالموضوع اللي كنا نحكيو فيه؟ شنو رايك في انه منظمه المؤتمر الاسلامي او التعاون الاسلامي حاليا كانت من خلال قممها الكل ومؤتمراتها الوزاريه ومجلسها الاعلى للفقه الاسلامي قد صادقت على كل واحد حقوق الانسان من بثق عن الامم المتحده ومنظماتها المتخصصه الى اخره، وتونس ساقط على الملحق المتعلق بالغاء عقوبه الاعدام. لا هذا ما صدقتش عليه. هكا هذا ما عنديش. اي ما يلزم تكونوا واضحين. الملحق الاختياري للعهد الدولي للحقوق المدنيه والسياسيه المتعلق بالغاء عقوبه الاعدام لم تتم المسابقه عليه. ولكن تونس هي عضو فيها، دونك اجمل معناتها جمله. اي ما قلنا ما صدقتش عليه هذا، لا نحكي على عقوبه الاعدام راه. لا ونفس المعاهده اللي اشرت لك لها ايضا. لا انا تعديت لك، رجعت المنظومه القوانين واللائحه الاسلاميه كنا نحكي بك حقوق الانسان تطابق مع المثال اللي ذكرته لك منذ حين متعلق باستيداو. ما عنديش علم يقيني، ولكن اجزم بانها اما لم تصادق عليها او تحفظت على بعض الاحكام. يستحيل ان المنظمه ككل تكون صادقت عليها كامله. واضح. ان توكا انا نثبت من النقطه هذه ونرجع لك ونعاودوا ناخذك حتى في التليفون على دقيقه باش نفضوها المساله هذه. سي الحبيب في الختام بالله ساده موضوعنا اللي كان المهم، خاطر انا كانت ضيفتنا مدام لبنى الجريبي في اخر الاسبوع الماضي، وكانت مدام انا قلالي من هيومن رايتس واتش، فحبينا ايضا راي الاخر. دونك كان نجموا نختموا بكل وضوح على موضوع حقوق الانسان في التوطئه. معناتها انت من الاشخاص اللي يدافعوا على انه تكون موجوده ولا حسب ما فهمنا؟ لا أنا أدافع على أن تكون حقوق الإنسان موجودة. الخلاف اللي صار هو في وصفها بالكونية والشمولية. قلنا هذه نفس الحديث اللي قلتم بكري، ثم منهجية تحكمنا. إذا كان باش نوصفوا، أنا أؤمن بأن قيم الإسلام هي الأكثر كونية والأكثر شمولية. باهي؟ إذا كان باش ندخلوا في الثنية هذه، إما نوصفوا كل شيء الكون كوني، وقت اللي تجي توصف حاجة دون سواها بصفة معناها أنك أفردتها بتلك الخاصية، وهذا غير متوفر. فخرجنا من الخلاف هذا. كما قلت راهو نصوغوا دستور نحاول يكون توافقي، ما نصادموا حتى حد، واللي يخلينا
اكيد راهو المشكل تاع المنظومه الكونيه مشكل احكام الارث. راهو وقت اللي نشوفوا احنا في جمعيه تونسيه ناشطه في المجال هذايا وعملت التقرير نتاعها في 2010 وزاد تم التاكيد عليه في 2011 تطلب اشياء غريبه جدا في اطار المنظومه هذه، طالبه رفع التجريم عن المثليه الجنسيه، طالبه أن تكون الدولة الحامل الوحيد للحريات لكافة التونسيين والتونسيات بدون استثناء وبدون تمييز، ونقطع بذلك الطريق أمام من يحدث نفسه أو ينصب نفسه أن يدافع عن الحريات. الهيئة المشتركة للتنسيق والصياغة كان عندنا اختيار، إما أن نشير إلى قيم أو أن نشير إلى نصوص. لم يكن ممكن أنه في مرحلة أو في مستوى نشير إلى قيم وفي مستوى آخر نشير إلى نصوص. الجملة أو الفقرة هو في الحقيقة مقطع من جملة كله، وتأسيسا على ثوابت الإسلام ومقاصده المتسمة بالتفتح والاعتدال وعلى القيم الإنسانية السامية ومبادئ حقوق الإنسان. في هذا المستوى قيل كان أولى أن تتم الإشارة صراحة إلى الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. قلنا إذا اخترنا الإشارة للنصوص لن يكون هناك حديث عن ثوابت الإسلام ومقاصده. نصوص الإسلام واضحة تصبح تأسيسا على القرآن والسنة، ومن بعد مش عارف شنو هي الفعل الآخر واستلهاما وعلى الإعلان العالمي لحقوق الإنسان وربما حتى العهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية وما إلى ذلك. يعني هناك اختيار منهجي، إما أن نشير إلى النصوص أو إلى قيم، واخترنا إلى حد الآن مش اختيار نهائي، اخترنا إلى حد الآن أن تكون الإشارة إلى قيم أكثر من كونها إشارة إلى نصوص. أن تكون الدولة الحامل الوحيد للحريات لكافة التونسيين والتونسيات بدون استثناء وبدون تمييز، ونقطع بذلك الطريق أمام من يحدث نفسه أو ينصب نفسه أن يدافع عن الحريات. في جمعية تونسية ناشطة في المجال هذايا وعملت تقرير نتاعها في 2010 وزاد تم التأكيد عليه في 2011 تطلب أشياء غريبة جدا في إطار المنظومة هذه، طالبة رفع التجريم عن المثلية الجنسية، طالبة أنا شيء نأكده أن مصطفى بن جعفر والتكتل متشبث، يعني كما تقولوا بكيونغل بالمبادئ اللي تبنى وتأسس من أجلها التكتل، واللي ناضلت من أجلها العديد من مناضلي ومناضلات التكتل والعديد من مناضلي والمناضلات نتاع المجتمع المدني بكل الحساسيات السياسية. الحريات، المساواة، العدالة الاجتماعية، هذه هي القيم اللي احنا متشبثين بها، الى جانب الديمقراطيه والنظام الجمهوري والنظام المدني. يعني هذا كله اسس نتاع البرنامج نتاعنا اكدناه خلال الحمله الانتخابيه، لكن ماهوش مجرد شعارات، وسنواصل السعي. لكن المهم بالنسبه لنا هو ان نصل الى نتائج مش نتعارك. احنا نبهنا منذ 14 جانفي على حاجه نعتبرها حاجه خايبة بالكل، هي الاستقطاب الثنائي. كل ما يساهم في قسم تونس إلى جزئين، الباهين والخايبين والمسلمين والكفار والحدثيين هذا الكل حاجة سلبية. وقت اللي نكونوا حقيقة نبحث على المصالحة الوطنية، على الانسجام الاجتماعي، يعني هذا الكل اختر وبين. وأن استراتيجية متاع التخويف واستراتيجية متاع الاستقطاب الثنائي فشلت في 23 أكتوبر. وأنا متأكد للأسف لأنها متواصلة أنها ستفشل في الانتخابات القادمة. يلزمنا اللي يجتمع ما يجتمعش على لا، مش أنا ضدك،
نلم الناس اللي هما ضدك، نلم الناس اللي هما يؤمنوا بمشروع ويدافعوا على المشروع في إطار الشفافية، لكن في إطار الحوار الأخلاقي. عند ذلك نقدم بتونس ونقدم بالمشروع هذايا، وإن شاء الله يكون عندنا دستور تفتخر به الأجيال القادمة ونفتخر به الكل كتونسيين وتونسيات إن شاء الله. نتعلم عليها من هما توجعنا منهم، خاطر كنا خوش على الاخر هذوك الاصحاب. من بعد نقول لك تو سيتي با دي تيزامي. المجتمع التونسي نتاعنا نورمالمون كان بالرسمي عبد يحكي بروحه مسلم بالرسمي. انا تو سيرتينمون تو عبدت باش اسمع تيمونياج هذا باش يقولوا شكون يحكي ويحكي على الاسلام ونعبد الله عليه واكسيتيرا. مي نورمالمون الاسلام دين تسامح، حتى كان كنا نكسبت با حكايه كيما هكا وكل وباش يقول لك ربي حرم الهوموسيكسواليتي وقوم لوط السافات وما شنو الكل. ربي احنا نورمالمون نعرفوا من حكايه الكل اللي فما التسامح. اوني اون مينوريتي في تونس في با سافوار معناها عباد قداش يوصلوا اون سوفر. انا الحمد لله انا سي با مون كا، لي جون كوني دي جون كي سوفر على الاخر. عباد يوصلوا يخمموا بشق الواحد، عباد يوصلوا ما نعرفش يوليو في دي لاكونس دروك ولا ما نعرفش حكايه اخرين qui ont été rejetés par la société, par leur famille, alors que كانوا عباد لاباس عليهم يقراوا وكذا معناها بالكدا بالكدا. شنو تطلب انت من الحكومه ومن المجلس التاسيسي؟ انت نجم نوصل شويه. والله لا ريكونيسونس ساعه خاطر كيما قلت لك عباد كيما العباد الكل ونخلصوا معناها لي زوموسيكسوال نخلصوا في لي زانكو نتاعنا معناها اللي يبدا يخدم شنو قايمين بالواجب الوطني معناها في كل شيء. اي حكايه معناها حتى في الجيش عندنا دي زوموسيكسوال، عندنا ايلونات بارتو في الشرطه في الحمايه المدنيه في معناها اون في بارتي بالرسمي دو لا سوسيتي اون تري انتيغري وكل. ومعناها نطلب منها حقوق شويه حقوق معناها ما فيها باش ما فيها باس كعبد يسوفي اغريسي على خاطر سا غير سوفون تجي معناها الحكومه معاه تاخذ بحقه. ولا ديكريميناليزاسيون ساعه دو لا كوز على خاطر سي ان كريم في تونس لو فيت ديتر هوموسيكسويل لو فيت ديتر هوموسيكسويل اي دو براتيكي حتى زاد بون جو سي كو لو فيت دو براتيكي لو سيكس معناها dans un couple hétéro c'est interdit aussi. mais احنا لا فين نتاع لي زوموسيكسويل سي بير. دونك احنا شنو نطلبوا معناها من الدوله من المجلس التاسيسي وكل شويه حمايه لنا احنا زاد خاطر اوني المينوريتي وديما لي مينوريتي راهو elles sont négligées d'une façon incroyable. الاعتراف والحماية هذا مطلب الشاب التونسي اللي يقول يتحدث طبعا باسم الأقلية الجنسية المثلية. سي سمير ديلو أنت قلت عباد مرضى نفسيا، الكلام هذا قبل كل شيء متشبث به؟ ما نعرفش، أكيد قريته وما تفرجت فيه أكيد، لأنه الكلام هذا هو نقل عن برنامج تلفزي الصراحة راحة في قناة المنافسة لكم قناة حنبال، ولكن عندما نقل في جريدة ثم على اساس النقل هذاك جاء رساله بعثتها لي منظمه العفو الدوليه، خيرت باش ما نردش عليها وما نحكيش عليها لانه عباراتها ما كانتش لايقه في تقديري، لانه كان الاصل فقط انا ارسلت لهم قلت لهم كان الاصل انه تتفرجوا في البرنامج، تعرفوا اللي برنامج شبه مع جاد ياسر في سياق الحديث كنا نحكيه. قال لي والمريض؟ قلت له يتداوى، ما قلتلوش راهو في جمله تقريريه انشائيه هؤلاء مرضى ويجب عرضهم على طبيب مختص. عمره لكن هكا الحديث قال لي واضح هكا رفعت حب تسالني في اصل السابق اليوم شو تقولنا تسالني في اصل الموضوع، انا نقول لك من حيث الاصل من حيث الكلام اللي كنا نسمعوا فيه واضح. انا منذ اسابيع قليله كنت في مجلس حقوق الانسان وكان من الريكومانداسيون يعني من المقترحات المقدمه مقترحين متعلقين بهذا الموضوع، وأسيء فهمهم وأسيء تقديمهم في الجرائد والصحف التونسية رغم أنه موجودة في الموقع متاع مجلس حقوق الإنسان. كان هناك نقطتين، النقطة الأولى اللي هو وقع فيها شوية خلط الشخص اللي المواطن اللي عرضتوه، هي في تجريم العلاقات المثلية مش في تجريم المثلية. فماش نص في القانون التونسي يجرم المثلية، يجرم العلاقات المثلية. هذا قلنا انه فصل 320 مجله الجنائيه التونسيه يجرم العلاقات المثليه. اللي عنده مقترح في تنقيح يتفضل، ما عندناش مواضيع طابو حاليا في البلاد
ولكن حاليا ما ثماش مشروع لتنقيحه، لانه خلفيه هذا النص ما هيش خلفيه قانونيه حقوقيه فقط، هي خلفيه قانونيه حقوقيه دينيه. وحاليا في البلاد حتى اللي يحب يناقش في الامور اللي خلفيتها دينيه يتفضل يعرض على المجتمع في وسائل الاعلام، يكتب مقالات، يعمل مجهود بيداغوجي كان حب وكان اقنع المجتمع بيننا وبينهم المجتمع. ولكن هذا هو الموضوع. النقطه الثانيه اللي هي متعلقه بالتمييز على اساس الميول الجنسيه، الاورينتاسيون سيكسويل. جوابنا كان في نقطتين، قلنا لهم اولا ما عندناش تمييز، ثانيا ما نجموش نقبلوا الريكومونداسيون هذه، المقترح هذا، لانه في المصطلحات الحقوقيه الدوليه ما ثماش حاجه اسمها الاورينتاسيون سيكسويل. هذه مستعمله في الادبيات الحقوقيه ومستعمله عند بعض الدول، ولكن في المصطلحات الحقوقيه الدوليه مش موجود. وهذه برشا دول قالت لنا راهي باش تولي سابقه وفيها مداخل الاختلاط الحقوقي بالقانوني بالسياسي. ولكن من حيث الاصل اللي يهم هو الجوهر، لا مشاحه في المصطلح كما تو ما نحبش نرجع للموضوع بربر وامازيغ وكذا. اللي يهم هو المضمون، المحتوى. من حيث المضمون، وهذايا بارادوكسالمون جا في كلامه، لانه كلامه الاصل باش يكون ان كريت كور، باش يكون شكوى، ولكن هو كل ما قالوا يؤكد انه بالفعل ما ثماش تمييز، انه لاكسي للريسبونسابيلتي وللوظائف وللاختصاصات وللجيش وغيره ما فماش فيه تمييز كما موجود في بعض الدول. هذا وقت اللي يجهلوا لورينتاسيون سيكسويل، حتى وقت اللي يعرفوا، حتى وقت اللي يعرفوا كي يجي يتقدم يقول لهم انا عندي اختيار كذا، ما يقولوش لا راه ثم نص قانوني يمنع. ولكن الذهنيات في المجتمع والتعاطي عند عموم المواطنين وفي الاعلام وكذا هذا شيء اخر، هذا لا يكون بالقانون. الحاكم، السلطه، الحكومه ما تنجمش يتصدر قانون لتغيير التعاطي الشعبي ولا تغيير الذهنيات والعقليات. هذا ترسخ في سنوات طويله ويتغير في سنوات طويله. انا اللي يهمني هو ما يلي كي نلخص الموضوع، نقول انه القضيه هذه مطروحه في بلد عربي مسلم بذهنيه شرقيه، اللي الممارسه هذه عندها بعدين. كل ما يتعلق باستتباعات المواطنه، وقالها بطريقه سليمه، قال لك انا نخلص في اداءاتي ما ثماش علاش ما نتعاملش كمواطن عادي، هذا شيء. وفي كل ما يتعلق بالايحاءات الاخرى لهذه القضيه واستتباعاتها اللي خلفياتها للاسف ما هيش قانونيه حقوقيه سياسيه فقط، وانما عندها ابعاد دينيه. تونس لا هي السويد ولا هي الدنمارك ولا هي حتى فرنسا، تونس هي تونس. سي عبد الستار بن موسى. نعم كلام سي سمير ديلو كوزير حقوق الانسان والعداله الانتقاليه كلام مقنع بالنسبه للرابطه اللي نتخيل تتلقى شكاوي في انا والله لو في الموضوع واحد مش يقول ميولات الجنسيه ويقبلوه، ما ظهرليش واحد كيف يجي في انتدابات ويسالوه على هذا، ما يسالوش على هذا في اعتقادي. يعني ما زالت الحقيقه احنا ما وصلتناش في الرابطه تشكيات من طرف حتى تشكي من طرف المجموعه هذه. هي مساله هرمونات، مش مرض هرمونات الغالب باهي. بالنسبه للمعامله ما راهوش فماش حتى في الوظيفه العموميه. في عندنا وزراء ساعات نعرفوها من بعد يعني في العهد السابق ومسؤولين كبار نسمعوا عليهم الحمد لله اكد في العهد السابق. ها؟ الحمد لله اكد في العهد السابق. اي في العهد ان شاء الله ما يكونوش في العهد حتى اذا يقول في العهد الحالي باين على ما ندعي. على كل حال في العهد السابق. انا على كل حال احنا هذه مساله راهي ما ينجمش يعرفها الانسان، مساله شخصيه ما نجمش يعرفها. شكون يعرف؟ صعيبه هكا ولا لا؟ يعني لو كان هذاك ما تكلمش ما نجموش نعرفوه. والعلاقات المثليه هي اللي يعملوا فيها بصفه سريه. اذا كان يحب يقننها هنا ما عليه كان يلتجا للمجلس التاسيسي. واحنا يعني هو القانون يمنع العلاقه. ايش معناه؟ باش نحلوا بيت علني للامور هذه. في الامور السريه يبقى حر دبر راسه، معناها ما يعتديش على الناس الاخرى. في الامور السريه حر. لو سمحت لي نعتدي على اختصاصك، نحب نطرح سؤال. تفضل. لشكون في لا باش نطرح عليكم الكل في المطلق بما فيهم انت. في الانتداب في الوظيفه العموميه شخص تقدم، هو في احد احتمالين، يا اما باش يجي هو للجنه اللي نتاع المناظره باش يقول لهم انا مثل، والا هما باش يسالوه. اذا كان في الحاله الاولى يتحمل مسؤوليته. اذا كان في الحاله الثانيه، هل من المعقول ومن المقبول انه شخص تجي لجنه تساله كما تساله على شنو مؤهلاته ولا بعض الاختبارات تقول له شنو مؤهلاتك الجنسيه؟ لا يولي يميز وقت هذا يمشي يشكي بهم وياخذ حقه مباشره. مفروض. واضح. سيدي سعاد عبد الرحيم، نحكيو على الجانب التشريعي. تتخيل اللي المجتمع التونسي اليوم قابل انه يفتح حوار وطني في المساله هذه؟ البعض يتساءل هل باش يتم اقتراح مشروع قانون يجرم العلاقات والمثليه. العلاقات المثليه هي مجرمه، لكن المثليه في حد ذاتها تتخيل باش يتم اقتراح مشروع قانون في الاتجاه هذا؟ لا اعتقد لنجم يتم اقتراح مشروع قانون هكا. احنا نعرفوا القوانين كلها تنبثق من موروثات
اجتماعية ثقافية موجودة فينا، حتى من تقاليدنا اللي احنا نعيشوه. لا أعتقد احنا بيد كان ينجم الشخص هذا يتكلم وجهه مكشوف، ما كانش وجهه مكشوف، معناها باعتبار كونه النموذج الثقافي اللي نعيشوه احنا في بلادنا ربما ما زالت الذهنية الموجودة والسائدة ربما لا تقبل العلاقات المثلية. لم يطرح هذا النقاش بتاتا في المجلس الوطني التأسيسي، وانا نحب نذكر ربما كما قال السي عبد الستار بالنسبه لبعض الناس كما اللي كنا نشوف فيهم تو، هما راهي ما هيش ظاهره ثقافيه ولا اقليات ثقافيه، فما ناس عندهم زياده في هرمونات انثويه بالمقارنه بالمقارنه مع لي ستاندار، معناها التو العادي، وفما ناس اخرين عندهم ابيراسيون كروموزوميك. اش معناها فما احنا عندنا كارت كروموزوميك نوعيه الكروموزوم عندهم ديزابيراسيون، معناها ينجم يكونوا حالات مرضيه كما قال سي سمير ووقع التهجم عليه، ينجم يكون يعني حالات مرضيه عضويه، تنجم تكون حالات مرضيه سيكولوجيه، وتنجم تكون فقط هي ميولات ولا لا تستند. Human Rights Watch Tunisie السيدة آمنة جلالي. الرابطة التونسية للدفاع عن حقوق الإنسان السيد عبد الستار بن موسى. جمعية حرية وإنصاف السيدة إيمان الطريقي. الجمعية التونسية لمساندة المساجين السياسيين السيدة سعيدة العكرمي. جمعية نساء تونسيات السيدة ابتهال عبد اللطيف. الجمعية التونسية للنساء الديمقراطيات السيدة أحلام بالحاج. الجمعية التونسية للمحامين الشبان السيد ضياء الدين مورو. المنظمة التونسية لمناهضة التعذيب السيدة راضية النصراوي الذي ينوبها السيد منظر الشيرني. المجلس الوطني للحريات السيدة سهام بن سدرين. جمعية ريدا تاك السيد فتحي الشامخي. هيئة 18 أكتوبر للحقوق والحريات السيد عياش الهمامي. أن تكون الدولة الحامل الوحيد للحريات لكافة التونسيين والتونسيات بدون استثناء وبدون تمييز، ونقطع بذلك الطريق أمام من يحدث نفسه أو ينصب نفسه أن يدافع عن الحريات. من المهم أن يوجد مجلس، لا أقول مجلس إسلامي أعلى، أقول مجلس للشؤون الإسلامية يكون له رأي استشاري عندما يتعلق الأمر بمسألة لها صلة بالمسائل الدينية. أوجز أرجوك. لا يمكن